السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخباركم إيه؟ إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. معكم أحمد شبراوي، وطبعا أنا مصمم عطور، بعلمك إزاي إن أنت تصمم عطرك بنفسك بدون ما تشتري عطور عالمية. ممكن إن أنت بأدوات بسيطة جدا زي اللي أنت شايفها قدامي دي. طبعا لو أول مرة بتشرفني في القناة، يسعدني إن أنت تنضم دلوقتي إلينا لو أنت عايز تتعلم عطرك بنفسك أو أنت مهتم بالعطور بشكل عام. النهارده انا مش جاي اعمل عطر، انا جاي افهمك حاجه مهمه جدا في العطور. طبعا ما بتتقالش في القنوات. مصممين العطور بس هم اللي بيكونوا مختصين بيها. لذلك لو انت مهتم ان انت تعرف اسرار من العطور، كمل معايا الفيديو للاخر، من اول دقيقه لاخر دقيقه، عشان تعرف ازاي بيتم تصميم العطر. طبعا كتير جدا يعني من مصممين العطور، او انت طبعا لو خضت التجربه، او لو انت طبعا خضت التجربه. يعني انا هنا بكلم الاثنين سواء رجاله او نساء عشان بس نبقى عارفين، عشان ايه مذكر ومؤنث. يعني لو انتوا طبعا خضتوا التجربه في تصميم عطر بنفسك، الموضوع طبعا مش ان انت بتضيف زيت عطري على زيت عطري. يعني الزيت اللي قدامي ده مثلا، الزيوت اللي قدامي دي كلها، لو انت ضفت زيتين على بعض هيدي لك زيت ثالث. في عالم العطور 1+1 بيساوي 3، مش بيساوي 2. الموضوع ده يفرق كتير جدا. طب يفرق في ايه؟ يفرق في ازاي الفلسفه بتاعت العطر. عشان تختار عطر، او عشان مصمم العطور يختار عطر من البدايات، في اشياء مهمه جدا لازم يكون حاططها في خياله او في مخيلته عشان يوصلك لعطر. اول حاجه الاجواء. يعني هو يصمم عطر ده صيفي ولا شتوي ولا ربيعي ولا خريفي؟ يعني هو عايز العطر ايه، عشان بناء عليه المواد اللي هتتحط في الزيوت العطريه اللي هتحط فيه في العطر ده هي اللي هتكون الاساس في العطر. تمام. يعني طبعا الزيوت العطريه اللي بتناسب فصل الشتاء غير اللي بتناسب فصل الصيف، فعشان العطر في فصل الصيف ما يبقاش مخنوق. تاني شيء لازم يحط مخيله للعطر. يعني العطر ده عايز يوصل لك احساس ايه. العطر هو عباره عن ترجمه من احساس المصمم بتاع العطور للشخص المواطن العادي اللي هو يستخدم العطر. بناء عليه هو عايز يوصل لك الرساله، عاوز يوصل لك الموضوع. يعني لو انا قاعد في اجواء مثلا، ولتكن اجواء شتويه، جنب مني نار، مولع نار بتدفى، يعني انا عايز اوصل لك لمشاعر واحساس في نفس الحدث ده. لذلك انا بوصل لك الاحساس ده، وبناء عليه بيتم ترجمته لزيوت عطريه. ثالث حاجه مهمه جدا، الزيت العطر ده النوتات العطريه عامله زي الموسيقى. الموسيقى لازم تكون كلها بنغمه متناسقه جدا مع بعض. ما ينفعش اني مثلا اضرب على البيانو نوتة موسيقية وبعد كده أفصل وبعد كده أضرب تاني. النقطة دي مهمة جدا. ليه بقى؟ علشان هتشوف زيوت عطرية أو هتشوف عطور طبعا أنت بتشتكي منها لما يكون العطر غالي جدا، وفي نفس الوقت تقول لي إن العطر فصل عن بعضه. يعني إيه فصل عن بعضه؟ أنا جاي هنا أقول لك العطر إزاي بيفصل عن بعضه، وإزاي إن أنت تكون محترف في تصميم العطور. إزاي إن أنت ما تخليش العطر يفصل عن بعضه. يعني ايه الكلام ده برضو؟ يعني العطور مثلا، وليكن زي مثال، مثلا هنحط مثلا وليكن زيت الاناناس مثلا في مقدمه العطر. لو انا حطيت زيت الاناناس مثلا او زيت فاكهي في مقدمه العطر، وسط العطر هحط الورد، هي اللي في مقدمه العطر تفصل عن الورد اللي هو في وسط العطر. ايا كان، انا بدي لك بس مثال يعني. طيب في ايه يعني في حاجه بتدخل الزيوت العطريه مع بعضها او بتخليها متناسقه مع بعضها؟ في اللي هو اسمه موديفاير. موديفاير يا جماعه في طبعا حاجات دي كتير جدا، هيكسون وموديفاير والايزوسوبر واللينانول، في حاجات كتيره جدا يعني يطول شرحها. بتعمل ترابط بين الزيوت العطريه سواء مقدمه العطر او القاعده العطريه. طبعا كل الحاجات دي باذن الله انا هسيبها لك في وصف الفيديو. لو انت مهتم بالزيوت العطريه ومهتم، او انت بتصمم عطرك بنفسك
وبتشوف الفيديو معايا من اول دقيقه لاخر دقيقه عشان تستفاد من المعلومات كلها. انا حابب ان انا اشرح لك في الفيديو ده اكبر قدر ممكن من المعلومات اللي انت تستفاد فيها في العطر. تمام. انا هسيب لك تسجيل تقدر تسجل فيه، تقدر تحمله كشيت. تمام. بس مهم جدا ان انت تاكد الايميل بتاعك عشان اعرف ان انت شخصيا اللي انت اللي بتسجل معايا. في خطوه مهمه جدا، غالبا هتلاقي الايميل بتاعك اول ايميل هيترسل لك بعد ما تدوس سبميت. هتلاقي اول ايميل اترسل لك، هتلاقي فيه رسائل مزعجه غالبا ممكن تلاقيها هناك. تشوفه اول ما تفتح الايميل وتاكد التسجيل بتاعك، هينزل لك على طول البي دي اف، تقدر ان انت تحمله يعني في اي مكان. طيب، كل الحاجات دي هحطها لك بالتفصيل، ايه اللي يعني ايه اللي بيربط بين الزيوت العطريه سواء مقدمه العطر ووسط العطر، وايه اللي بيربط في الوصفه العطريه. كتاب مجانا تماما يا جماعه، مهم جدا برضو ان انت تستفاد بيه كمعلومات عطريه. طيب، انا عايز اقول لك يعني الربط ده مهمته ايه؟ الربط ده مهمته ان الزيوت العطريه ما تفصلش عن بعض. انا قلت لك قبل شويه زي الموسيقى كده، لما بتعمل نوتات عطريه زي الموسيقى لازم تكون الموسيقى كلها كده مترابطه مع بعض. ده بدي طبعا انتعاشه للعطر. وفي روابط كمان يا جماعه بتتحط في العطر، اضافات. الاضافات المحطوطه في العطر دي بتدي اتجاه للعطر. يعني مثلا خلينا نتكلم كمثال، عطر مائي او عطر منعش. العطر المنعش فيه الاعشاب الخضراء، في طبعا فيتيفير، في زيوت كتيره جدا بتتحط في مقدمه العطر. الزيوت دي لما بتتحط في مقدمه العطر دي لك انطباع ان العطر ده عشبي، اكنك مثلا في حديقه خضراء زي الزهور، يعني انتعاشه كده في فتره الصباح كده، انت بتقعد فيها كده، بتكون مستمتع بالاجواء اللي موجوده فيها. العطر بيكون اتجاهه كده. طيب، في اضافات بتخلي الزيوت العطريه زي العمود الفقري كده مترابطه جدا مع بعضها، تقدر ان هي تترابط من اول دقيقه لاخر دقيقه في العطر. في غير المثبتات. انا هنا مش بتكلم على المثبتات، انا هنا بتكلم على محسنات. قد يكون محسنات موجوده فيها، وقد يكون كمان الترابط بين الوسط العطر والقاعده العطريه والنطاق العطريه بشكل عام. كمان الترابط هنا بيربط ازاي يا جماعه؟ بيربط مثلا لو انا حطيت مثلا حمضيات في مقدمه العطر. الحمضيات دي بتكون عباره عن ليمون. الحمضيات مثلا في مقدمه العطر، الحمضيات دي مثلا بتكون عباره عن ليمون، حطيت مثلا برتقال، حطيت مثلا حاجات شبيهه جدا بيها مثلا وليكن نوع من انواع الفواكه فاكهيه مثلا في مقدمه العطر. طيب، الزيوت الثلاثه دول ولا الزيوت الاربعه دول، في زيوت الموديفاير اللي انا بتكلم عليه ده بيربط بينهم. احنا كده لسه بنتكلم في مقدمه العطر. طيب، لو جينا في وسط العطر، وسط العطر الزيوت اللي هتبقى موجوده في وسط العطر في برضه محسنات بتكون موجوده. يعني ايه المحسنات؟ يعني مثلا الايزو السوبر مثلا، لو انا هحط الايزو السوبر ده بربط بين الزيوت العطريه كلها. تمام، بين وسط العطر والمقدمه العطر وكمان بين القاعده العطريه. يعني انا ما احط طبعا كل الحاجات اللي انا بكلمك دي ازاي تحطها، نسب قد ايه، الموضوع ده كله هتشوفه باذن الله في فيديوهات تانية. تحت الفيديو ده هعمل فيديوهات ملحقه ليها يعني، تمام، قائمه بيها في اليوتيوب باذن الله، هتشوفها كلها ورا بعض علشان تعرف النسب اللي انت تحطها في سلسله من الفيديوهات. بس انا عايزك توصل للفكره الرئيسيه علشان بناء عليها لما انا اجي اتكلم في الفيديوهات اللي بعد كده تكون فاهم انا اتكلمت في ايه في اول فيديو. تمام. طيب، احنا كده في وسط العطر. طب في القاعده العطريه، في القاعده العطريه في حاجات كتيره جدا بتربط بين الزيوت العطريه في القاعده العطريه مع بعض. تمام. وليكن على سبيل المثال زي المسك، الصندل، كل الزيوت الطبيعيه اللي بتكون على ورقه الاختبار مدتها وليكن مثلا 100 ساعه، 80 ساعه، في 200 ساعه، في بيقعد يومين، في بيقعد ثلاثه. طبعا كل الكلام ده هتعرف ازاي على ورقه الاختبار بوصل للمده دي كلها،
على حسب الخبراء وعلى حسب الناس اللي سبقونا من الزيوت العطريه ومصممين العطور، سابوا لنا الخبره بتاعتهم دي موجوده، هسيبها لك في موقع برضو تقدر ان انت تطلب منه زيوت عطريه، وكمان في نفس الوقت تعرف الزيت العطر ده على ورقه الاختبار قد ايه، بيوصل لقد ايه. طيب ده زيوت طبيعيه، في زيوت طبيعيه وفي زيوت سنتيتك وفي زيوت صناعيه. فمش كل الزيوت اللي بتتحط في العطور بتكون زيوت طبيعيه. ده شيء مهم جدا. طيب الحاجات دي مهمه ليه؟ الحاجات دي مهمه علشان قبل كده الزيوت العطريه لما بتكون بتوفق بين الزيوت العطريه مع بعضها بيكون العطر طالع، يعني بيطلع العطر بيكون متسلسل مع بعض، ما بتفصلش الزيوت العطريه، ما بتفصلش فيه، ولا مقدمه العطر بتفصل فيه. يعني ايه بتفصل؟ يعني مثلا لو انا حطيت لك زيت الليمون وزيت الاناناس وزيت البرتقال مع بعض، ما تشمش الليمون لوحده وبعد كده تشم البرتقال لوحده وبعد كده تشم الاناناس لوحده، لا، هتشمهم الثلاثه مع بعض، خليط، امتزاج. الامتزاج ده مهم جدا لان انت تستمتع بالعطر. المهم في العطر ان هو يديلك نفس احساس المصمم اللي هو عايز يوصله. تمام. المعلومات دي مهمة جدا، مش هتلاقيها في أي مكان تاني. طبعا أنا اتكلمت كفكرة عامة عن الزيوت العطرية، أي عطر بقى في السوق قيسوا على كده. طبعا طب الإضافات دي بتضيفها إزاي؟ مقدمة العطر بتضيف ليها الإضافات المضافة لوحدها. وسط العطر برضه بتضيف تبع الزيوت العطرية لوحدها. القاعدة العطرية بتضيفها إضافاتها لوحدها. تمام. وبتضيف إضافة كاملة للعطر على حسب التصميم بتاع العطر بتاعك. تمام. بيختلف اختلافك على اختلاف مصمم العطور، ولكن القاعده واحده. يعني انت كذوقك، يعني انت مثلا حابب ان انت تحط في الزيوت العطريه في مقدمه العطر 3 زيوت عطريه، ماشي. في القاعده العطريه عايز تحط 20 زيت عطر، ماشي. ولكن الزيت ال 20 زيت عطر لازم يكونوا كلهم متوافقين مع بعض، لازم يكونوا متناسقين مع بعض. تمام. ما ينفعش ان انت تحط زيت الليمون او زيت البرغموت تحطه في القاعده العطريه. ليه؟ لان الزيت بتاع البرغموت ماده طياره بيطير بسرعه. تمام. الليمون بيطير بسرعه، على ورقه الاختبار بيطير بسرعه، فمصممين العطور بيفضلوا ان هم يحطوه في مقدمه العطر. طب ليه بيحطوه في مقدمه العطر؟ لان الزيت طيار بسرعه، لكن في زيوت بتستمر معاك في القاعده العطريه. هي دي الزيوت اللي احنا محتاجينها، يعني محتاجينها ان هي تقعد وقت اطول، ثبات اطول، على حسب يومك، على حسب الحدث اللي انت موجود فيه، على حسب الاجتماع اللي انت موجود فيه، على حسب الاجواء اللي انت بتعيشها. طبعا الزيوت العطريه اللي بتكون النسائيه بتكون في البيت، غير ما تكون تستخدمي زيت عطري مثلا رايحه حدث مهم، رايحه فرح. مهم جدا ان يكون الزيت مش مزعج للي حواليك، يعني يدي لك انطباع كويس. الزيت العطر طبعا يا جماعه هو موجود قبل ما انت تكون موجود في المكان، وباقي بعد ما انت تمشي من المكان. ده مهم جدا، يسيب انطباع في انفجار العطر، بتحس كده بانفجار العطر من اول بخه من العطر. ده عطر ناجح جدا. ليه؟ ادالك انطباع الاول. الانطباع الاول عن العطر مهم جدا، ان العميل يشم انطباعه اول عن العطر، مهم جدا يكون مستمتع بيه، يديله انطباع جيد بمعنى اصح. لو العميل شم اول شمه من العطر ما عجبوش، بالتالي هيسيب حتى لو العطر جميل جدا. ولكن الخطا الاولاني اللي بقع فيه مصمم العطور ان هو ما بيديش انطباع جيد في مقدمه العطر، لان معظم الناس ومهما شرحت ومهما ان انت وضحت لهم، يعني انا كنت بياع عطور، دايما اقول للعميل ما تشمش العطر على طول من اول شمه، لان اول ما بيضخ العطر الكحول هو اللي بيكون موجود في ورقه الاختبار، لما بيجي يشم على طول هو بيشم ايه؟ بيشم الكحول. فبالتالي الكحول بيقفل الانف بتاعه، حاسه الشم طالما اتقفلت خلاص اي عطر هتجيبه له بعد كده لما بيجي يشمه خلاص هو ما عجبوش. الا اذا انت بخيت العطر. انا كنت دايما اعمل كده، ابخ العطر على ورقه الاختبار وافضل ان انا بخبط بورقه الاختبار على ايدي. ليه؟ الهدف ان انا اطير الكحول اللي موجود فيه. بياخد مثلا من
نص دقيقة دقيقة على ما الكحول يكون كله طار تمام. بعد كده اديله ورقة الاختبار يشمها كده، هو بيشم ايه؟ بيشم الانطباع الاول عن العطر. لكن لو انا بخيت واديته على طول ورقة الاختبار، اول ما بيشم الورقة خلاص الانف بتاعته اتقفلت. وطبعا كحيلة، عشان بس نبقى عارفين كحيلة ان احنا بنشممه البن، علشان البن بيفصل حاسة الشم بتاعته وبيعمل. هي حيلة يعني قد تكون مناسبة، لكن مش مناسبة مع كل الناس. وده شيء انا جربته بنفسي واختبرته كتير جدا بنفسي، آه كبائع عطور وكمصمم عطور. يفرق كتير جدا بين الاثنين. لذلك العميل لو انت بياع عطور تحديدا في النقطه دي، لازم العميل يخرج بره المحل ياخد لفه كده، يستنشق هواء، وبعد كده يرجع لك تاني. طبعا المهم جدا الروائح اللي موجوده في المحل كلها بتختلط على بعض. انت بخيت من الياسمين، بخيت من العنبر، بخيت من السوسن، بخيت من هنا، بخيت من هنا، حتى لو موجوده على البلاط بتختلط الروائح مع بعض. فبالتالي العميل ما بيقدرش ان هو يقرر العطر ده مناسب بالنسبه له ولا لا. تاني شيء، عشان تكون بياع شاطر لازم تدي افضل شيء للعميل عندك. افضل شيء تبتدي من افضل شيء، وده برضو خبره، خبره متراكمه جاي بقولها لك في كبسوله صغيره جدا. الشيء يذكر ان انت تدي له افضل شيء موجود عندك على حسب احساسك. انت عايز توصل له الاحساس ده. انت ممكن تستخدم العطر ده وانت خارج، ممكن تستخدم العطر ده في البيت، على حسب حاسه الشم بتاعتك. انت بتوجه العميل بالنسبه لك، اول ما بيوصله الاحساس هيشتري عطر منك مباشره. ايا كان سعر العطر هو يشتري مباشره. يعني عامل السعر مش مهم جدا قد ما يوصله الاحساس اللي انت عايز توصله له. انا بكلمك في خبرات، بكلمك في حاجات، خبرات متراكمه من طبعا الناس اللي اشتغلت بياعين في الزيوت العطريه او بعد عطور بشكل عام. طبعا هتعرف الكلام اللي انا بكلمه لك ده مهم جدا ازاي، وازاي انت فعلا هتلتمس الموضوع ده. اخيرا وليس اخرا، انا عايز اوصل لك احساس مهم جدا، عايز اوصل لك خبراتي من الزيوت العطريه وتصميم العطور يوصلك. الفيديو اللي انت بتشوفه ده بندفع فيه الافات الدولارات، حرفيا حرفيا بندفع فيه الافات الدولارات عشان بس تعرف معلومه صغيره زي كده. ويضيف اليها كمان الكتاب المجاني اللي انا هسيبه لك في وصف الفيديو. الكتاب ده مهم جدا، هو مختصر. انا بكلمك في الشيء اللي هو تحديدا في الموديفاير او الاضافات او المحسنات اللي بتضاف الى العطر. طبعا لما بتكمل السلسله معايا اللي انا هسيبها لك باذن الله في الفيديو، هتشوف كل شيء عن العطر. هتعرف بصوره كامله ازاي ان انت تصمم عطر باحترافيه. العطر اللي انت هتصممه باحترافيه ده ايا كان من العطور العالميه، ايا كان اي عطر. المعلومات المتاحه في العطور زي مثلا زي موقع فراجرانتي، تقدر ان انت تجيب منه المعلومات المتاحه على حسب شم المصممين العطور للزيت ده. طبعا المعلومات دي يا جماعه بس عشان تبقوا عارفين بيكونوا مصممين عطور ما بيكشفوش طبعا عن الاسرار بتاعتهم كلها. يعني مثلا زي شانيل، زي ديور، زي الشركات العالميه ده لا طبعا. مصمم العطر بيكون حق مكفول ليه تبع القانون وتبع الدوله اللي هو موجود فيها تصميم العطر. طبعا بيكون يعني اسرار من العطور، لان طبعا شركات تجاريه بشكل كبير جدا، والمواد بيشتروها غاليه، مش هيجي يديها لك في موقع زي كده يديها لك بكل سهوله. لا، الحاجات دي بتكون اسرار. ولكن اللي احنا بنعرفه ايه؟ على حسب المعلومات المتاحه، المصممين العطور اللي بيشموا الشمه العطريه بيقول لك ده في ياسمين في مقدمه العطر. بعد شويه انا شميت مثلا العنبر في القاعده العطريه. بعد ساعتين ثلاثه انا شميت مثلا الاناناس، بعد الاوكموس في القاعده العطريه. وبناء عليه هو بيدي لك التسلسل، بيقول لك اتجاه العطر مثلا سويتي، ناعم، وردي، زهري. ال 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 الاجواء بتاعت العطر على حسب اتجاه العطر هو بيكتبها لك. بناء عليه انت بقى كمصمم عطور او انت عايز تجيب العطر ده، انت بتكون عارف الاتجاهات بتاعت العطر ايه.
وبناء على المعلومات المتاحه بتبدا ان انت تشوف القاعده العطريه قد ايه منها على حسب انت بقى. تقدر تشوف مثلا القاعده العطريه تقدر تعملها 50%، ممكن تقدر تعملها 40%، وسط العطر 35 مثلا في المية، مقدمة العطر ممكن 25%. 25% من ايه؟ او 35% من ايه؟ من حجم الزيت اللي انت عايز تعمله. يعني انت تشوف هتصمم ايه، يعني هتصمم ازازة مثلا 50 مللي، نسبة الزيت العطر هيكون فيها قد ايه؟ 10. انت عايز تزود الزيت العطر تخليه 15، يعني 25% من ال 15 مثلا هتكون كام جرام؟ 5 جرام، 3 جرام، 2 جرام، على حسب الحسبه بتاعتك. وبعد كده انت كده بتجيب نسبه الزيت العطر اللي موجود. طبعا بعد كده هنضيف الاضافات اللي احنا قلنا عليها، الموديفاير، او الموديفاير طبعا ممكن تضيفها في تصميم العطر برضو، ليها نظام وتركيبه كده باذن الله. انا بشرحها في الفيديوهات، وشرحتها في فيديو موجود هنا على القناه برضو من الالف للياء، تقدر انت تشوف عطر كتصميم وكامل. وطبعا شرحت معلومات كتير جدا عن العطر، ما تكتفيش فقط بالفيديو ده، ممكن تشوف فيديوهات تاني في القناه برضو. مهم جدا هيفيدك، عشان المعلومات متسلسله مع بعض، مش هقدر في كل فيديو ان انا اقول كل المعلومات يعني. المهم اللي انا عايز اقوله لك في العطر ده، ان مش اي عطر المعلومات المتاحه بتكون هي دي فقط المعلومات، ولكن بيكون في معلومات مخفيه انا جاي ان انا اقولها لك، جاي ان انا ادي لك اسرار. وكمان تقدر ان انت تتبعها معايا، كمان تقدر ان انت تتبعها معايا خطوه بخطوه، باذن الله هتستفاد من المعلومات. اتمنى ان انا اكون قدمت لك معلومه مفيده في الفيديو ده. لو انت استفدت يا ريت تشترك معايا، ويا ريت تشير الفيديو مع اصدقائك. لو انت استفدت من الفيديو، باذن الله اشوفك في فيديو جديد ومعلومه جديده وعطر جديد. وقول لي في التعليقات ايه العطر اللي انت بتستخدمه، اتجاهك العطر اللي انت على حسب الشمه بتاعتك يعني شفت العطر ده اتجاهه ايه. خلينا نصمم اكبر قدر ممكن من العطور، الزيوت موجوده ومتاحه. وكمان الزيوت العطريه دي هقول لك ازاي تجيبها ومنين، وكل الكلام ده بسيط جدا يا جماعه، سواء انت موجود في مصر او موجود في الدول العربيه او موجود في السعوديه او موجود في اي دوله من الدول العربيه. المعلومات دي متاحه وسهل جدا ان انت توصل لها. اتمنى ان اكون افدتك. شكرا، اشوفكم في فيديو جديد. كان معاكم احمد شبراوي، السلام عليكم.